السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نخرجكم معايا نديرو كوتي في البحر و احتفال بعيد الميلاد في نفس الوقت. بالنسبه للاجينواز كنستعملوا 4 البيضات، 125 غرام السكر، 100 غرام ديال الدقيق و25 غرام ديال الكاكاو المور، معلقه ديال الفاني ورشه الملح. بالنسبه للسكر كنزيدو تدريجيا. انا كنضرب البيض حتى نحصل على خليط ابيض ومنفوخ. في هذه المرحله ضروري ما نغربل الطحين ونغربل الكاكاو. كنحرك غير بلا سباتول باش ما يخرجش داك الهواء طلعنا في البيض، وضروري ما ندوزو لا سباتول من الوسط حيت كيكونوا تكتلات ديال الدقيق. المولو فرشت فيه ورق الزبده ودهنته كذلك بالزبده. وللاشاره انا الجينواز حضرتها الليله قبل وخليتها حتى بردات وقسمتها ودخلتها للثلاجه. لغدا ليه عاد مونطيتها. هنا بالنسبه للمونتاج ديال الجينواز، وسط الطبقات لا كريم اللي استعملت درت هاد لاموس هادي المذاق ديالها خفيف وزوين. درت نكهه الفاني. وهنا جبت هاد الصحن الدار اولا هاد القاعده هذه اللي كدور كتسهل علينا المونتاج ديال الحلوى. وجبت هذاك الكرتون درت له شويه ديال لاموس باش ما تتحركش جينواز فاش نكون كندير فيها لا كريم، وكنسقيوها مزيان كنامبيبيو البسكوي. انا هنايا استعملت العصير ديال الاناناس. يمكن لك تستعملي اي عصير عندك، اولا الا ما عندكش ديري غير السيروب بالماء والسكر فوق البوطه حتى يغلى مزيان ويبرد شويه وسقي به.
كندير طبقة ديال لاموس، ومن الداخل كنزيد هاد لي سيريز كونفي. كنعاود نفس العملية مع الطبقة الثانية، كندير لاموس وكندير لي سيريز كونفي عاوتاني من الفوق. وضروري ما نسقيو، كل طبقة نسقيوها مزيان. بالنسبة لهاد الطبقة الأخيرة أنا كنستعمل البلاصة اللي كتكون لتحت، هي التحتانية في المول، حيت كتكون مقادة واخدة لا فورم ديال المول. وهنا راه حتى كندير المونتاج لقيت راسي ثقبتها بالكيردون، ولكن ما سقيتهاش. ما تنساوش نتوما ما تسقيوش الطبقات كلهم. هنا ملي كنغطيها كلها بلاموس كنديرها في طبسيل وكنغطيها وكندخلها للكونجيلاتور. انا بالنسبه للزين غنستعمل لا كريم شانتيي. طلعت هذيك الغبره اللي كتباع في الخنيشات، المسحوق ديال الشانتيي مع الحليب، هو اللي غنزوق به. هنا غنعمر لابوش ادوي هي الاولى، غنحيد شويه د لا كريم غنديرو في الكونجيلاتور يبرد باش غندير الوريضات اللي تيكونوا فوق الحلوه. بعد ما الحلوه شدات في راسها مزيان نغطيها كلها بلا كريم شانتيي. اولا بالنسبه للناس اللي ما بغاوش يديروا لا كريم شانتيي يمكن لهم يغطيوها بلا باتا سكر.
هنا جبت لابوشادو خليتها قبيله تبرد، درت هاد الوريضات من الفوق وغنحط فوق منهم اون سوريز. هنا من بعد خديت الشكلاط، كان عندي في الثلاجه شكلاط اللي كيتكال ماشي الشكلاط ديال الحلوه، وخديت هذاك الموس اللي كنجرو به الخضره وبقيت كنجر الشكلاط فوق الحلوه باش يعطينا بحال ديكوبو صغار ديال الشكلاط. فاش غنسالي غندخلها تبرد في الثلاجه وغندوز لتحضيرات اخرى. اما هنا غنحضر حشوه ديال الفطائر اللي درت فيها بصله محكوكه، درعه خضراء محكوكه، خيزو محكوك، كفته غتكون واحد 300 غرام، سكينجبير، ملحه، بزار، ثومه بودره، البصل المجفف واعشاب منسمه. وبالنسبه للفطائر فايت ليا شاركت معكم الطريقه نتاع العجينه ديالهم، راه عندي في القناه. وطبعا زيت الزيتون فاش غيطيب هادشي. من بعد ما طابت الحشوه حكيت شويه الفرماج احمر وثلاثه نتاع لي كورديشون حيت ما عنديش الزيتون خضر مقطع، ومعلقه كبيره نتاع لاصوص الجيريان. بالنسبه للعجينه فايت ليا تشاركت معكم المقادير ديالها. هي العجينه ديال 10 دقائق، انا هي اللي كنعتمد في الفطائر ديالي. وهنايا درتو ان بودان طويل وكنقطعهم كويرات صغيورين حيت بغيت ندير فطائر غير صغيورين، غندخلهم في واحد المول صغيور هانتوما غتشوفوا. انا كندهن بخليط ديال البيض والخل، وغادي نرشهم من الفوق بالزريعه نتاع القرعه الحمراء وديال نوار الشمس. وبالنسبه لهذوك اللي خليت بيناتهم ليسباس حيت كبرتهم بزاف شويه على الاخرين، داكشي علاش خليت ليسباس بيناتهم. انا بالنسبه دابا غادي نبدا نحضر الصاك ديال البيكنيك ولا ديال الكوتي. درت شويه نتاع العنب والسوريز في هاد البواطه هادي، وشويه ديال الحلوى كانت عندي حتى هي جمعتها، شويه ديال البطيخ حتى هو قطعته ودرت فيه هاد العواد باش يجي ساهل في الماكله.
وهادو هما الفطائر اللي طيبت قبيله. كيجي الشكل ديالهم واخدين بحال الشكل ديال المافين اولا ديال شامبينيون، حتى هما غنجمعهم في البواطه. اما بالنسبه لهنا كنت باغا نحضر شلاضه اولا سلطه ديال لي بات، ما قدنيش الوقت. خديت غير لي كوردون، درت فيهم طوماط سوريز، كورنيشون والفرماج احمر. وهذه هي طبيلتي في البحر، فيها كاع داكشي اللي وجدت معكم قبيله. بالنسبه للترموس درت فيه العصير بارد، ديك الشبيكه فيها العصير والماء. اما بالنسبه لهذا المقطع بغيت نخلي لكم الصوت الطبيعي ديال الموج ديال البحر. وصلنا لنهايه الفيديو، شكرا على المتابعه.